خد بالك لو انت بتتعلم الماني عشان في افعال ممكن تضحك عليك، بس لو شفت الفيديو ده عمرها ما تضحك عليك. طب ازاي؟ هقول لك. هناخد النهارده يا صديقي حاجه مهمه جدا، وهي الترمباغا فيربين، الافعال المنفصله. بس يعني ايه افعال منفصله؟ الافعال المنفصله دي يا صديقي هي بيجي بدايه وفعل، بيتقسموا نصين. البدايه دي بتروح اخر الجمله، والفعل بيجي رقم 2 زي ما هو، بس مش على التالي. هناخد امثله كتير عليهم وجمل عشان نقدر نفهمهم. واول فعل معانا يا صديقي فعل uncommon. un وcommon ده كده فعل منفصل. zum Beispiel ich komme an. ich komme an يعني انا قادم. زي ما اتفقنا الكومي جت بعد الضمير رقم 2، الفعل زي ما هو رقم 2 في الجمله، وان اترمت في اخر الجمله. تاني فعل معانا فعل abfahren يعني يغادر. zum Beispiel der Bus fährt um 7 Uhr ab. der Bus fährt um 7 Uhr ab يعني الحافلة ستغادر في الساعة 7. عندنا الفعل رقم 2 والمقطع المنفصل اترمى في آخر الجملة. تالت فعل معانا فعل abholen. zum Beispiel ich hole dich vom Bahnhof ab. ich hole dich vom Bahnhof ab يعني سأستقبلك في محطة القطار. برضو الفعل جاء رقم 2 والمقطع المنفصل اترمى آخر الجملة. ركز معايا. رابع فعل معانا فعل anfangen يعني يبدأ. zum Beispiel der Kurs fängt heute an. der Kurs fängt heute an يعني الدورة تبدأ اليوم. خامس فعل معانا فعل anrufen يعني يتصل. zum Beispiel ich rufe dich später an. ich rufe dich später an يعني أنا أتصل بك لاحقا. سادس فعل معانا فعل aufstehen يعني يستيقظ. zum Beispiel ich stehe um 6 Uhr auf. ich stehe um 6 Uhr auf يعني أنا بصحى الساعة 6. سابع فعل معانا فعل aufmachen يعني يفتح. zum Beispiel ich mache die Tür auf. ich mache die Tür auf يعني أنا بفتح الباب. تامن فعل معانا فعل ausgehen يعني يخرج. zum Beispiel wir gehen heute aus. يعني احنا هنخرج النهارده. تاسع فعل معانا فعل ausmachen يعني يطفئ. zum Beispiel bitte mach das Licht aus يعني من فضلك اطفئ النور. الفعل رقم 10 معانا فعل einkaufen يعني يتسوق. zum Beispiel ich kaufe im Supermarkt ein. يعني أنا بتسوق من سوبر ماركت. الفعل رقم 11 معانا فعل einladen يعني يدعو. zum Beispiel ich lade dich ein يعني أنا بدعوك. الفعل رقم 12 معانا فعل mitkommen يعني يأتي معه. zum Beispiel kommst du mit يعني أنت جاي معايا. الفعل رقم 13 معانا فعل mitbringen يعني يحضر معه. zum Beispiel ich bringe Wasser mit يعني أنا أحضر معايا مية. الفعل رقم 14 معانا فعل vorstellen يعني يقدم. zum Beispiel ich stelle mich vor يعني أنا بقدم نفسي. الفعل رقم 15 معانا فعل vorbereiten يعني يستعد. zum Beispiel ich bereite mich vor يعني أنا بستعد. الفعل رقم 16 معانا nachkommen يعني يلحق بيه. zum Beispiel ich komme dir nach يعني أنا هلحقك. الفعل رقم 17 معانا zumachen يعني يقفل. zum Beispiel bitte mach die Tür zu يعني من فضلك اقفل الباب. الفعل رقم 18 معانا zuhören يعني يستمع. zum Beispiel ich höre dir zu يعني أنا بستمعك أو أنا سمعك. مثال بسيط. zum Beispiel ich ankomme um 8 Uhr. لا منقولش كده. ich komme um 8 Uhr an. ده صح. يبقى القاعدة الذهبية في الأفعال المنفصلة، الفعل بيتصرف مكانه عادي جدا والمقطع المنفصل بيروح آخر الجملة. الأفعال المنفصلة مش صعبة، بس ما ينفعش إنك تتجاهلها. لو حفظتها وعرفت شكلها وقدرت تستخدمها هتبقى أسهل مما تتخيل. ولو وصلت لحد هنا متنساش تعمل اشتراك ولايك وتفعل زر الجرس وتصلي على النبي كتير جدا، وتستنى اللي جاي عشان لقاء أقوى بكتير. سلام.